قالوا ناس زمان الصحاب قد شعر الراس، وقت الشدة تضرب على شعرك تلقى روحك فرطاس. كتير الصحاب يقعد بلا صاحب، وليل المشتى يطوال على مشغول البال وقليل المال، واللي بحرت له من بعد دلال. خلي قلبك كبير وبغي للناس الخير، واللي ظلمك وكل عليه ربي سبحانه هو ولي التدبير. والبس قدك يواتيك، واسمع كلام بابك وتبع سيرة جدك، على خاطر رانا في وقت الحيا والحشمة داروا جوانح وطاروا، والجار ولا يدعي على جارو حتى تلف الفار تلفولو غارو. الباطل ولا يسبق، واللي يقول الحق يسموه أحمق. رد بالك يا وليدي من الحاقد، الفم يبوس والقلب معمر بالسوس. كاينة ناس سلعة ذهب وناس يابسة حطب، واحد تعجبك فيه النظرة وواحد تعجبك فيه الهضرة، والوقت راه تبدل وتبدلت معاه السيرة، واللي يغفل يجبدوا به الحصيرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كراكم دايرين غالياتي، كراكم دايرين الزينات العزاز الغاليين، لاباس الحمد لله. نتمنى تكونوا كاع لاباس والحمد لله. نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم طليت عليكم فيديو ما شاء الله تبارك الرحمن، طليت عليكم تاع المرأة الحادقة، لاله الحادقة اللي تكون في دارها، هذيك الساجية اللي تخبي وتدبر وتحضر وتدس وتوجد سيدنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. قولوا لي حبيباتي نتوما كاش تحضيرات لسيدنا رمضان، كاش ما وجدتو، كاش تنظيفات، كاش مشتريات حبيباتي، كرطونة رمضان وراكم واصلين ان شاء الله الحمد لله. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين حبيباتي. قد ما نوجدوا قد ما نستفوا صوالحتنا، المهم الواحد غير الصحة والستر، هذا ما كان حبيباتي، وكل شيء الجود من الموجود وعلى حسب مقدور بنادم. واللي قدرت توجد وتبغي توجد مرحبا بها في الفيديو تاعي، تبعي حبيبتي شنو راني ندير. وهذا الفيديو اللي كنتي بالذات surtout الخدامات حباباتي، هذا ما يليق، هذا هو الوقت. رانا retard بصح معليش نوصلوا retard خير ملي ما نوصلوش كاع كيما يقول لك الواحد. تسحقي هي لاله الخدامة كي تجي تصيبي صويلحاتك واجدين في سيدنا رمضان والنهار راه قصير حباباتي، تجبدي صويلحاتك وطيبي لوليداتك طويبله ما شاء الله تبارك الرحمن. واللي ماشي خدامه وتاني تسحق تحضيرات رمضان حبيباتي الزينات، على الاقل واحد يغتنم الفرصة، النهار راه قصير يوقف شوية في الكوزينة ويروح داك الوقت اللي ضل هذيك 8 سوايع هو في الكوزينة واقف كما يقول الواحد، يغتنمها في قراءة القران، في الصلوات، في ذكر الله. رمضان خصنا نغتنموه في العبادات حبيباتي، شهر واحد وفايت. لهذا حبيباتي انا من مؤيدين تحضيرات رمضان. واللي ما تبغيش تحضر وتبغي تقول لك انا النهار بنهاره وربي يوفقنا هذا مكان، نقول لك حبيبتي هذاك le choix تاعك حبيبتي، بغيتي تتفرجي مرحبا بك. قبل ما نبداو في الفيديو تاعنا حبيباتي نقول لكم قبل ما نبداو روحوا بسطوا لي حبيباتي على هاد البصمة هذيك حبيباتي، وخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما يطلع لي ال moral ويموتيفيني كيما انا نموتيفيكم ونجيب لكم الجديد. واللي ماهيش مشتركة نقول لك حبيبتي اشتركي وفعلي الجرس هكا باش يوصلك كل جديد، ما غاديش تندمي. على بالي بلي نعجبك وندخلك في قلبك بلا فلانات. وبغيت نقول لكم حبيباتي مشتركات جدد مرحبا بكم والف مرحبا بكم، والدار داركم والقناة قناتكم حبيباتي. والمشتركات القدم ربي يفرحكم وربي يعوضكم وربي يغنيكم حتى يرضيكم، كي راكم فرحيني وراكم واقفين معايا وقفه الرجل الواحد، يد الواحدة حبيباتي. ربي يحفظكم نتوما هما ساس هاد القناة حبيباتي. المهم خواتاتي كما شفتوني بديت في تحضيرات رمضان، راني باديه فيهم retard الله المستعان، بصح معليش كيما يقول لك الواحد retard خير من ما كاش كاع. رحت لل marché، كاينه وحده كانت شافتني كي شريت هذاك اللحم parce que بارطاجيته معاكم البارح، قالت لي شحال نقام لك؟ قلت لك 350، ولكن عفوا حبيبتي جاتني 330 نيشان حبيبتي، ما جاتنيش 350، 330 mille. شريت فيها الفخوضه تاع الدجاج، 4 تاع الفخوضه، شريت فيها الصدوره تاع الدجاج تاني، شريت الكفتة تاع الدجاج، وشريت الكفتة تاع البكري حبيباتي. كيما شفتوا كنت قدبت الصدوره تاع الدجاج، واحد افيليته بغيت نخليه هكا، من بعد غير نديره pané كي نجبده من décongelé ندير له البيض و la chapelure، يلاه يلاه نلقاه واجد. وزوج تاع الصدوره يعني صدر كبير وقطعته على زوج، قطعتهم هكا درته escalope marinée. انا هذا وليداتي يهبلوا عليه. هذا من بعد مارينيته كيما راكم تشوفوا، درت له la moutarde و les épices اللي فيهم سكينجبير، فلفله حمراء، الحرور، الملح، الكركم، شوية تاع الكمون، الثوم اللي ما ننسوش ويبنن لنا الدجاج تاعنا. خلطته bien comme il faut خواتاتي كيما شفتوا. من بعد نديرها في ساشيات. كي يجي سيدنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، يكون واجد. يا اما ديريه ب sauce blanche، يا اما ديريه ب la sauce tomate، ولا تسحقيه تاني تعمري به les soufflés، تعمري به les barquettes، تعمري به les salés. يجي ما شاء الله تبارك الرحمن، تلقي صوالحاتك كيما الحسنة واجدين. surtout كيما قلت لكم، ناكد لكم ونعاود لكم على الخدامات حبيباتي، الخدامات هما اللي يسحقوا هاد التحضيرات حبيباتي. نولو هنا غالياتي لهاد الفخوضه اللي كنت باغي نديزوسيهم خواتاتي باش نعمرهم بال viande hachée. كيما راكم تشوفوا على هاد الطريقة تجيبي الاسلحة تاوعك. كيما راكم تشوفوا انا عندي خدمي هذا العوج اللي نحل به العظم، وعندي الخدامه، عندي خدمي كبير وزوج خدامه صغار. المهم في الخدامة اللي لهم تكوني مسنيتهم bien comme il faut هكا باش ما يغبنوكش. en même temps راكي تحلي في الفخذ وتحسي يديك حبيبتي، ماشي تقعدي لا هي في الفخذ ومن بعد تجيبيها في يدك، تتكلم في الفخذ وما تتكلمش يدك حبيبتي. كيما راكم تشوفوا حليت ال cuisse تاعي على شكل ال L، تبعت العظومه كيما راكم تشوفوا، نتبعه morceau morceau، حبه حبه. كي نوصل عند القرويشه ندخل الخدمي ما بين اللحم والعظم، نكرطه bien comme il faut، فلعصي جده، عديها عدوتك كيما قلت لك، طردقي لها العظم وانتيا ديزوسيتي هذاك ال cuisse. شوفوا كي راني ندير هنا، راني نقي في اللحم خواتاتي من العظم على اقصى درجه، وسيي ال maximum باش ما تتقبيلهش الجلدة. bien sûr que كنت غسلتهم كيما شفتوا هادو les cuisses وعقمتهم بالملح والخل وكرطتهم، كرطت لهم الجلدة، parce que انا من النوع اللي ما نبغيش la peau تاع الدجاج. بصح الجلدة تاع الدجاج هاد الخطرة كي تبغي désosser ال cuisse تاع الدجاج وتبغي تعمريه ديريه farci، ما يلقلكش تقلعي الجلدة، parce que نسحقوها حبيبتي، هي اللي تقضب لك كاع اللحم. هنايا كي ديزوسيته كاع كيما راكم تشوفوا، قلعت له ديك العظمة الرقيقه، قلعت له القرويشه، وراني نحل فيه كي شغل نيفيلي فيه البلايص اللي غلاط، حليتهم باش يجي قد قد. هنايا لويته بجهه، دوك نكمل كلشي على الطريقة كاع كيف كيف حبيباتي. نقلع العظمة هي الاولى، هذه العظمة اللي تجي تاع السرسور حباباتي، اللي تجي عند المؤخرة تاع الدجاجة خواتاتي. نقلعها هذيك، ما تترمى حتى حاجه، ما تنقص خواتاتي، ni عظومه ni هاد العظمة تاع السرسور ni والو، كلشي يندس، كلشي يندار في congélateur. هادو تسحقوهم ديروا بهم les soupes، ديروا بهم les sauces blanches. العظومه تاني تنجمي ديري بهم sauce blanche كي تبغي ديري ال cuisse farcie طيبيه في الكوشة، وهذيك la sauce blanche تخدميها بهاد العظومه حبيبتي. حتى حاجة ما تنقص، كلشي عنده خدمته في هاد ال plan de travail اللي راكي تشوفي فيه. كيما راكي تشوفي عاودت بديت حليته على شكل L. هاني عاودت معكم كاع الطريقة باش تفهموني حباباتي. حليته حتى للقرويشه التحتانيه وبديت نتبع في العظم كاع كيما راكم تشوفوا، بشوية بشوية تنعري على العظم، ونبدا كي يبان لي العظم نحشي داك الخدمي ما بين اللحم والعظم ونخرج اللحم. سما يخرج لك العظم خواتاتي صافي ما فيهش اللحم. نبدا نكرط فيه تنوصل ديك القرويشه، من بعد نفلعصه نطردقه من ديك القرويشه. نكمل على هاد الطريقة تنكمل هادوك ربعه تاع les cuisses تاوعي كيما راكم تشوفوا على هاد الشكل هذا حباباتي. شاوله اختي حبيبتي، خاصك تكوني bien concentrée على داك الخدمي هكا حبيبتي، تربحي cuisse شباب تخدميه بيديك، حاجة نقية، en même temps ما تاديش روحك حبيبتي. كي راكي تشوفي حبيبتي كي قلعت العظومه، هاني نقيته كاع من العظومه، افيليته كاع البلايص اللي يكونوا غلاط حليتهم، رجعته كاع مستوي الشكل يولي كاع قد قد في الشكل، كورته خليته بجهة. هنايا خرجوا لي ربعه تاع les cuisses، هادو يديروا لك ربع خطرات les cuisses farcies الا كانوا bien sûr عائلة صغيرة كما انا، زوج وليدات وانا والزعيم، cuisse واحد يقدني في النهار. سمحوا لي خواتاتي، اللي يكونوا عائلة زعما حوانا الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، ينجموا يديروا زوج تاع les cuisses ولا ثلاثة. المهم خواتاتي هنايا جبت ال viande hachée تاعي. انا هنايا ال viande hachée تاعي خلطت شوية تاع الدجاج، شوية تاع البقري، درت معاهم سنات تاع الثوم، شوية سكينجبير، شوية فلفله حمراء، شوية كركم، شوية ملح، شوية حرور. خلطتها bien comme il faut خواتاتي. الا عندك المعدنوس ديري لها المعدنوس، انا ما كاش متواجد عندي. la marinade تاني بغيت نماريني ال cuisse من الداخل باش نبناه، درت شوية زيت زيتون، ما عندك زيت زيتون حاجة استثنائية زيت زيتون، شوية ملح، شوية سكينجبير، شوية موتار، نفس les épices. مارينيته bien comme il faut بال pinceau كيما راكم تشوفوا. درت له هذيك ال viande hachée اللي كنت قمتها، حبيبات فرماج ستفتهم. هنايا بغيت نعقده بالخيط، sinon هنا الخيط تنجمي تستغنيه عليه parce que غبني. ما كانش عندي film alimentaire. ومداري يا خواتاتي كنت نديره بال papier film، هذاك الورق الشفاف، mais اكمل لي الله المستعان. دوك نوريكم الطريقة الزوجة خواتاتي اللي خدمتها بها. المهم انا هنايا الاولى خدمتها بالخيط خواتاتي كيما راكم تشوفوا عقدته، من بعد درته papier cuisson، papier aluminium. وفي الطرق les cuisses اللي بقاو لي الاخرين ما درتلهش الخيط، خدمتهم غير هكا خواتاتي. هنايا لويته bien comme il faut كيما راه، ديريه في congélateur. نهار اللي تجبديه من ال congélateur يديكونجلا غير شوية ودمريه في الكوشة يطيب، ما غادي تحلية ما تحوسي عليه حتى تشوفيه طاب عاد تحلي عليه ويتحمر حبيبتي. نكمل على هذه الطريقة خواتاتي حتى نكمل كاع les cuisses تاوعي. ندير لها ال marinade من الداخل باش يجينا cuisse بنين، ندير لها الكفتة، ندير الفرماج. ما ديريش فرماج داكشي شغلك، سما هنا التعمار قادرة ما ديري la viande hachée لا والو، ديري غير la marinade وتلويه. الفرماج قادرة ديري كامونبير، قادرة ديري الشيدا، انا درت fromage blanc اللي كان واجد خواتاتي. المهم نحضر سويلحاتي. هنايا كيما شفتوا ما درت لهمش الخيطان، راني ندير غير papier cuisson نحطه directement، نحط ال cuisse تاعي اللي désossé ته فوق ال papier cuisson direct، ندير له la marinade خواتاتي، ندير الكفتة، نعاود ندير الفرماج نلويه، ومن بعد نزيره بال papier cuisson. essayez تزيري le maximum خويا اختي. شوفي على هذه الطريقة هذه كي تزيريه ساهل الحال، ما غادي لا ينحل لا والو. طليله هذيك الجلدة ب la marinade باش يجيك بنين من بعد ويجيك محمر وشباب. زيري papier cuisson، زيدي زيري papier aluminium. على هذه الطريقة كملت كاع les cuisses تاوعي، فارسيتهم لويتهم، من بعد نديرهم في ال congélateur كيما قلت لكم في سيدنا رمضان ولا ما تحصيش شعبان نصوموا ان شاء الله، اللهم بلغنا شعبان ورمضان لا فاقدين ولا مفقودين. نجبد نطيب directement في الكوشة، ما نحله ما نحوس عليه. هذه يا حبيبتي حتى من نحس ال cuisse تاعي طاب عاد نحل عليه غير باش تحمر لي هذيك الجلدة. هنا يا خواتاتي كنت شويت الفلفله كيما شفتوني في البداية تاع الفيديو، درتها في sachet خليتها تعرق، كررتها غير بالخدمي. انا الفلفله تاعي نبغيها نشويها على النار، نغسلها قبل ما نشويها هكا باش كي نشويها ونقيها ما نغسلهاش. انا الفلفله تاعي نبغيها fumée، ما نبغيش نغسلها parce que غير تغسليها بالماء تولي صامته. قطعتها كيما راكم تشوفوا على هذا الشكل عشوائي حباباتي. نجيب ساشيات دوك نقسم هذه الكمية، هذه خرجت لي 3 تاع الساشيات. انا ما نبغيش الفلفله بزاف، ندير كمية صغيرة على حسابي وعلى حساب الزعيم، الصغار ما ياكلوش الفلفله حباباتي. درت معاها كنجويه، الله اعلم الا حارة ولا لا. دوك نجيب الطوماطيش تاعي خواتاتي في كل sachet. انا كانت عندي طوماطيش كبيرة درت نص نص في ال sachet، عندك طوماطيش صغيرة ديري حبه حبه حبيبتي. هاكا حبيبتي الفلفله تاعك تكوني دارت لها الطوماطيش، كي تجيبيها من ال congélateur للمقله ديري لها غير الثوم والملح، هذا ما تزيدي لها حبيبتي. هكا تكوني نقصتي على روحك، تدخلي dernière minute للكوزينه توجدي طويبله variée في رمضان ان شاء الله، on dirait راكي واجدة كاع النهار. هنايا هذاك escalope marinée تاني درته في 3 ساشيات، من بعد دوك نزيد parce que هذا قليل خواتاتي. وكانوا هادو هما تحضيراتي لنهار اليوم. l'escalope filée كيما راكم تشوفوا هاني، شوفوا كي درت لها، درتها في وسط sachet وستفت وحده بعيدة على وحده باش كي يبس نجم نقلع غير الكمية اللي راني باغيتها، ما يلصقوليش مع بعضها. الجلبان درتها في هاد القوابس خواتاتي اللي يتبلعوا، انا هاد القوابس نشريهم 4000 للوحدة. كانوا هادو هما تحضيراتي لنهار اليوم حبيباتي، نتمنى يعجبكم التحضيرات. هاد العظومه خواتاتي كيما راكم تشوفوا ما نرميهمش، قلت لكم ندير بهم les soupes، ندير بهم الحريره، ندير بهم la sauce blanche نهار اللي نخدم ال cuisse farcie. وهادو هما تحضيراتي لنهار اليوم حباباتي. اتفاعلوا مع الفيديو، ارواحي هنا انتيا اللي مازال ما درتيش بصمة، راني شفتك، روحي بصتي على ديك البصمة وخلي لي تعليق شباب كيما انتيا، راني شفتك، راني عليك انتيا اللي ما درتيليش البصمة. نقول لكم حبيباتي وصلنا لاخر فيديو، كان هذا هو عشايا لنهار اليوم، سلاطه، شوية viande hachée، شوية بطاطا مقلية بالبيض، les fruits، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هنا خواتاتي نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، احبكم في الله وسلام الله عليكم، والى الملتقى ان شاء الله. فرجه ممتعة طيبة للجميع، سلام.